يا ابو مرسل يا عشر الغانم لا توانى يا الشلي وش تحتري قرب الفق صار بركم من يمين والوزم جاهزه لو تشتري يا ابو مرسل يا عشير الغانم لا توانى يا شلي وش تحتري قرب الفق صار بركم يمين واللوازم جاهزه لا تشتري دق سلفه والخلايق نايمين واجلده ما بين القار وكنكري وينبغينا ذبحة الكبش السمين ما نلد العين صوب البربري لا طرالك صيد والكسب الثمين النداويهم على حقه جري وانت خابر والخلايق خابرين بريحان من هوى الزنابري العنود اللي لها وصف حسين الحلا في دمها يجري جري بنت شيخ في الملاقى واردين يوم ساحة الوغى مستيسري لسانه والحال كل ما له يشيل وقت يمضي والعمر يجري جري يا خو غالي يا عشير الغانمين لا توانى يا الشلي وش تحتري يا ابو مرسل يا عشير الغانمين لا توانى يا الشلي وش تحتري قرب الفق صار بركم اليمين واللوازم جاهزه لا تشتري دق سلفه والخلايق نايمين واجلده ما بين قار وكنكري وينبغينا ذبحة الكبش السمين ما نلد العين صوب البربري لا طرالك صيد والكسب الثمين النداويهم على حقه جري وانت خابر والخلايق خابرين بريحان من هوى الزنابري العنود اللي لها وصف حسين الحلا في دمها يجري جري بنت شيخ في الملاقى واردين يوم ساحة الوغى مستيسري لسانه والحال كل ما له يشيل وقت يمضي والعمر يجري جري يا خو غالي يا عشير الغانمين لا توانى يا الشلي وش تحتري لا توانى يا الشلي وش تحتري